السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواننا متابعينا حبايبنا. اليوم عند ابو الفوز. هاي هذول على سوري على حمص. طلع واحد، شو تحطن انت؟ والله طلع؟ طلع شو وين حطيته؟ ما حطيته هي، زتيته برا. لا يا سيدي والله زتيته برا. عشان ما يشوفوني يقولوا مخبي الحلوات. ايه. عشان ما اشوف يقول لي. ها. ايه ما شاء الله. هاي الصنفور هذا من عندي، هذا من عند فادي والله ان شاء الله. هذا ماخذينه على حمص. سكسفوني دنب ابيض. دنب ابيض. الله يبارك. امين يا رب العالمين. وين البعتان؟ طبعا باع 80. هذا الباب؟ ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لصاحبها. هاي انباع عن هذا 80. هذا ما يطلع عن 80 ابو الفوز. الحبيس الثاني يعني مو هذا. طبعا مو هذا. الحبيس الثاني. نجفي اسود. هاي بواز كلها تقريبا. وين هذا؟ هذا اظن ياخذن معانا، ما شاء الله على النغل هذا حلو. على حمص هذول إيه. على حمص هذول. ذاك العمري والنجفيات. النغل هذاك. النغل هذاك ايه، هذيك نغله طيره. ايه مرتب والله، هذا اقول لك انها طيره والله. هذا فحل ولا طيره؟ ايه النوري. دبان بوازله؟ إيه. نوريات تاخذها غسها. ايه حلو ما شاء الله. وين طالع؟ هذا مع البوايه حبس لي. ايوه حبس الجديد هذا؟ ايه قصيته على اساس هذا، سبحان الله جت بيت الحمام. ايه معروف. هاي اللي انباعت؟ ايه هذه صابونه احمر. الله يبارك لصاحبها. هذا الاصفر صابونه. ايه هذاك الاحمر. والباقي بوازله. ايوه بواز. برملي. هذا قاطع. سيك احمر، بربريسي احمر. ما شاء الله، الله يبارك يا رب، الله يبارك لصاحبان. الله يبارك لصاحبان. وينهن؟ ليه؟ صور غاد كلهم صار الشحن على سوريا. ايه صار الشحن على صار الشحن على سوريا. ها؟ الشحن على سوريا هلا. طبعا الساعة نزل منهن. نزل شي 50. شو ما تمشي ابو الفوز؟ والله ما ادري يا فادي. زعلانات زعلانات هذن. ما ادري روحن مع خوياتها. ايه يا عبد طير قلبي ما يطير، رحت عند فادي وقلت قلبي يطير. ايش قد حقه فادي ويقول لي 8، قلنا له اخي ما اقول لك 4 ب5 ب6 ورقات، قال هات حقه خذ ابو الفوز. بس والله انا بس كان فرمت عليه بس لا اكثر، قلب الطيور حلو يا اخي، سنفور اسود دنب ابيض. ما ابوي والله جد يضحك. ايه هذا الفنر زرزور والله. احكي للشباب ايش قد ضربت له. انا ما قاعد راح يدير وجهي. هذا ضارب يمين. بسام ضارب شال 200 او 300 طير. شو بسام؟ بسام ما ضربتوش 300 انت؟ ايه. خلاص تحط يود. بس شايف العمر الاحمر؟ ايوه والله ما انت بالك. يكون الصيد السكين يعني من حد بطلت الحمام الصيد 1317 طيب. يا سيدي انا قدام العالم يخرب بيتك. ما على السوق جراف اجل جراف وعلى السوق. بوكس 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 بوكس. هلا بوكس. هاي اخترعتها بوكس. هاي هاي ولا هاي؟ هاي. هلا نقي بوكس وشيل وثمنوها. زرقاء قديم. ايوه كان تحت. هي مهارتها. من مكون وقاعدين لا.